باشا la famille، نتمنى لكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. كيف العاده، مرحبا بكم في القناة ديالكم المتواضعه، كيف العادة كمال فلوغ. قبل ما نبدا la vidéo، جبت لكم همزه اللي هي من النوع الرفيع، ولكن حبس la vidéo وهبط لتحت ودير ليا شي abonner القناة ودير ليا شي like، وفي نهاية الفيديو خلي لي شي commentaire. ويلا نبداو. كما كتعرفوا الاخوان، قرعه ميريكان غنية عن التعريف، اللي هي واحد الفرصة ذهبية كتجي مرة في العام، فهمتونا الاخوان، اللي كيتقيدوا فيها يعني جميع يعني فئات العمريه، يعني الشباب، يعني سواء نساء او رجال، عندهم مهن او عندهم شواهد، يعني مثل البكالوريا، الشواهد الجامعيه. الى بالنسبة للقرعه هذه بقى لها الا واحد 4 ايام، donc غتبدا ان شاء الله يوم 4 اكتوبر، غيبدا التسجيل ان شاء الله الى غاية الشهر الماجي اللي هو 7 في شهر نوفمبر. هي فرصة ذهبيه، يعني كتجي مرة في السنه، عبارة عن الهجرة يعني قانونيه. الانسان كيطرح يعني الملف تاعو، وديك الساعات يا اما كيتقبل بالقبول او بالرفض. donc غتاخذ 33 يوم يعني ديال التسجيل. المهم الاخوان، شحال من واحد كيقول لك اودي هاد القرعة هادي غير كذوب، غير بنادم غير كيزفاط الى اخره، ولا كيكذب. donc الاخوان، هاد القضية دي يعني غلط، يعني بالعكس القرعة صحيحه و vrai. يعني شحال من واحد كنعرفو حنا شخصيا، اصدقاء ديالي داروا قرعه امريكان ومشاو لامريكا، وكاينين الناس بالعائلة عندي داروا قرعه وتوفقوا الحمد لله ومشاو. يعني كاين اللي الناس يعني مشاو مؤخرا، وكاين الناس اللي مشاو قبل وداروا كاع nationalité، فهمتوني، الجنسية الامريكيه، وخدامين تما بخير ما شاء الله، فهمتوني الاخوان، ما خاصهم حتى خير. donc اللي قال هاد القضية هادي راه ما بغاش يتيق، ما بغاش يدخلها لراسو، فهمتوني الاخوان. donc القرعة تاع امريكان حقيقية الاخوان 100%. الناس كنعرفوهم، اشخاص يعني معرفه، والناس من العائله، كاين اللي مشاو لامريكا عبر قرعه امريكا الاخوان، فهمتونا الاخوان. كاين اللي مشى بالشواهد، كاين اللي مشى كل واحد ورزقه. يعني كحكم يعني التجربة ديالي، انا دفعت ليها، ماشي ما دفعتش لها، ماشي مرة ماشي جوج، تقريبا نقول لكم شي ستة المرات ولا سبعه، ولكن الحظ يعني ما هزنيش. يعني عادي جدا، ممكن تهز ممكن ما تهزش، على حسب، لان الروبو هو اللي كيختار، هو اللي كيعزل. عاد ندوزو لواحد المراحل اخرى اللي هما مذكورين، يعني بحال الاخطاء اللي ما كيخليوكش يعني توفق، يعني باش تهز يعني في القرعه. كما وضحنا دابا القرعة كيفاش دايره، ندوزو لواحد القضية اللي مهمه، اهم الاخطاء اللي كيديروا الناس اللي كيترفض لهم القرعة تاع امريكا. اما هما هاد الاخطاء هادو. الخطا الاول هو الصوره، يعني الصورة خص لابد الانسان يركز فيها، فهمتونا الاخوان. عندها معايير وعندها مقاييس للصوره، الا مشيتي تزقل شي شوية مشات لك القرعه، مشات لك، لان الروبو ملي كيبدا يعزل كيبدا اول مرحلة كيبدا بها هو الصور، كيبدا يفلتري الصور، فهمتوني، كيفلتري الصور واش المقاييس هما هادوك ولا لا. وثاني حاجه، الصورة الا درتي العام اللي فات او العام اللي قبل وجيتي حطيتيها ودفعتي بها كترفض automatiquement. علاش؟ لابد لك خصك دير صوره جديده، تصور ودير مقاييس جداد باش يعني تعزل. une fois ملي كتعزل كدوز للمرحلة الثانيه. اما هي المرحلة الثانيه؟ هي les informations personnelles، خصهم يكونوا يعني مضبوطين الاخوان، يعني هذوك le nom، prénom اللي عندك في la carte d'identité خصهم يكونوا صحاح، ما تزقل لا E لا I لا S لا والو، داكشي يكون مضبوط. ولا تزقل يعني la date، كاين اللي كيزقل حتى la date، يعني كينسى كيدير عوض يدير تاريخ الميلاد ديالو كيزقلها بشي حاجه، ها هو مشات ليه. donc هادو من بين الاخطاء. والخطا الاخر اللي هو grave صراحة الله، اما هو مزوج وكيدير بانه عازب. واخا داز من المرحلة الاولى ديال الصورة مزيان، داز من المرحلة الثانية ديال المعلومات ديالو الشخصية حتى هما مزيانين، كيتهز، فهمتيني، كيختاروا الروبو، لان الروبو راه ماشي غبي، فهمتونا الاخوان. الروبو كيكون عند وزارة الخارجية الامريكيه، هو اللي كيعزل، يعني هو اللي كيعزل، هو اللي كيحدد شكون، فهمتيني، اللي غيمشي. باش نكونوا واضحين، هو راه كيغربل وكيصفي، ما غدوزاش عليه. هذه من جهه، ولكن من جهة اخرى اش كيدير هذا الاخ هذا؟ هو مزوج كيدير راسو بانه عازب. فهمتيني؟ كيدفع ال dossier، كيتقبل. المهم لازم المرحلة الاولى ديال الصورة والمرحلة ديال يعني المعلومات ديالو اللي عطى الى اخره، تقبل وعيطوا ليه يعني في القنصليه او يعني في البلاصة فين مكلفين يعني بالفيزات نحو امريكا. المهم اللي كيديروا مع الاجراءات بحال هكا، كيفلتريو مع الملف، كيفلتريو مع كل شيء، كيجيو كيلقاو بانه راه مزوج، في البلاصة كيضربوا عليه éliminer. علاش؟ لان الانسان خص يكون من الاول يكون مصفي. هذاك الشيء اللي كاين، عاد مزوج مزوج، ما مزوج ما مزوج، داك الشيء اللي كاين هو اللي خصك تحط. لان دوك الناس راه اش نقول لك، راه خدمتهم هي هذيك، كيفلتريو شمو كيغربلوا. راه ما غاتمشيش الا ما تغربلتيش، باش نكونوا واضحين. انت زقلتي على والو، فهمتيني؟ تا قرب شي كتشوف في امريكا، في الاخر كترجع كتبوندولي. علاش؟ لانك درتي واحد الخطا اللي غبي، فهمتيني؟ انا صراحة الله هذا نقول لي خطا يعني فادح. يعني بنادم خصو يدير المعلومات ديالو يكونوا مضبوطين، فهمتوني الاخوان؟ ها انت حرمتي راسك وحرمتي واحد اخر عاوتاني بلاصة اخرى، فهمتوني الاخوان؟ donc امريكا مازال ما عمرك مازال غتبقى تحلم بها. une fois تدفع ترفض. علاش؟ لانك خربقتها من الاول، باش نكونوا واضحين، فهمتوني؟ هذه من جهه. بالنسبة لاخويا، الا كنتي مزوج، في ال formulaire اللي كنتي كتعمر دير بان راك مزوج وعندك الابناء. الا كانوا الابناء تما صرح بهم بانهم راه عندك ابناء، وتا هي صايب لها حتى هي ال dossier ديالها وقاد لها الصورة ديالها باش تدفع حتى وياها قد قد، فهمتوني الاخوان؟ هذه من جهه. وثاني حاجه، الا كنتي كتعمر، يعني الا كنتي كتعرف تعمر مزيان، عمر، توكل على الله، فهمتيني؟ عمر. كنتي اخويا خايف ولا شو سميتو ولا متخوف، يعني لا تغلط ولا شي حاجه، راه كاينين الناس داو الاختصاص، راه كاينين تبارك الله. راه السيبيرات راه تنزل الدرب عندك تما، راه كاين السيبير، غتهبط راه غتعطيها واحد الثمن رمزي، je pense وقيلا 20 درهم ولا 25 درهم، والله ما عرفتش، مبقيتش عاقل شحال. هذا هو الثمن تقريبا، ما غيفوتهاش. غتهبط عنده، هو راه عارف، غتدي معاك la carte nationale ديالك، دي معاك المسائل ديالك، المعلومات ديالك، وتمشي دي معاك التصويره ديالك الى اخره. المهم كديرها في، je pense كديرها في clé ولا في سيدي الا باقي نعقل. المهم كدير لي هادشي كامل وهو راه متكلف، فهمتوني الاخوان؟ هو راه غيعمر لك ال formulaire ديالك بخير وعلى خير. هذا الشيء الا كنتي غتغلاط ولا شي حاجة ولا غتخربق، فهمتيني؟ راه كاينين الناس اللي كيعدلوا هذا الشيء وكيصايبوا. بالنسبة حاجة اخرى اللي هي مهمه، ال résultat راه كتكون يعني في شهر 5 كتكون ال résultat الاخوان. donc ملي كتسجل كيعطيك واحد ال reçu، كتخليه عندك، كتحافظ عليه، كتصورو، كتحطو عندك في ال clé ولا كتحطو هذا، باش جاب الله الا تودرات لك هذيك الورقة تلقى عندك la photo، فهمتيني الاخوان؟ donc في شهر 5 كتكون ال résultat. ديك الساعات كتهز الورقة ديالك ولا هذا، كدي عنده، هو كيطابي السمية الكنية وكيدير الكود الى اخره، كطلع. نجحتي تبارك الله، ما نجحتيش راه هادشي اللي كاين. المهم الدنيا راه فيها مرة بنادم طالع مرة نازل، هذا ما كان. كنتمناو حد موفق الناس كاملين اللي باغي تدفع، الله يسهل عليهم، نتمنى لهم كل الخير ان شاء الله. المهم بنادم يحاول، فهمتيني، يدير واحد المجهود ويقلب ويتوكل على الله. اهم حاجة يتوكل على الله، ماشي غير في قرعه امريكا ولا يعني اي حاجة في الحياة اللي هي مزيانه، طريقه مزيانه. توكل على الله، قول بسم الله الله اكبر، فهمتيني؟ وديرها في يد الله. طلعات مرحبا، داكشي اللي بغينا، ما طلعاتش راه هادشي اللي كاين. المهم داكشي كلشي في يد الله، فهمتي اش بغيت نقول لك؟ يعني بنادم يدير واحد الحظ ويعني ويتقاتل. راه كما كنقول ديما، بنادم يتقاتل، يعني الا جاتو فرصة يحاول يستغلها ويشد فيها بيديه وبسنانو. يستغل بنادم الفرص. هادشي اللي كاين الاخوان. وحاجه اخرى اللي هي مهمه، نقول لكم تبارك الله عليكم، الى عجبكم فيديو ديروا abonner بالنسبة للناس اللي جداد، وحطوا لنا شي like وشي commentaire في la vidéo. هادشي اللي كاين. وديما راه كنكون انا في انستغرام، اي تساؤل او اي استفسار مرحبا بكم الاخوان، راه كنجاوب ماشي ما كنجاوبش. مرحبا بكم كاملين، دعمونا الاخوان في انستغرام، راه الانستغرام راه باقي نازل، يعني حاول تابوناو شما، فهمتونا الاخوان؟ دوزوا عندنا التيك توك والفيسبوك. هادشي اللي كاين، كنتمنى حد موفق عليه الجميع، نتلاقاو في شي فيديو احسن من هذا. Peace.